اللهم إنا نسألك خير هذا العام وخير ما فيه وخير ما بعده، ونعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. اللهم إنا نسألك فتحه ونصره وبركته وهداه، ونسألك أن تقينا فيه من كل شر في باطنه وظاهره، ونسألك فيه العفو والعافية والمعافاة من كل بلاء وهم وحزن وسقم وضيق، واجعل لنا فيه إيمانا وفرحا وسعادة وهناء، واجعله عاما مشرقا بالإخلاص في العمل، عامرا بالتوفيق والتفاؤل والسعي إلى الفلاح والرشاد.